Donc قبل ما نكملوا الدورة في الدار، جيت باش نهضر معكم في واحد الموضوع اللي مهم بزاف ليكم كيف ما كان مهم ليا انا. كنت شفت اكرام اللي كدارت الاشهار ديال واحد الشركة ديال التجارة الالكترونية، وزعمت انا ودخلت خدمت معاهم، بديت معاهم وصلت لشي حوايج اللي vraiment ما كنتش متوقعه انه غادي نوصل ليهم. شوفوا معايا البنات، باش تحققي كاع الاهداف ديالك والطموحات ديالك، اكيد خاصك انت ديري واحد الخطوة باش انه توصلي لداك الشيء اللي انت كتمنيه. يعني قررت انه ن partager معكم في هاد la vidéo اللي غادي نحط لكم فيه الدار. هاد الدار ما درناهاش من فراغ، راجلي خدام وانا خدامه، تعاوننا ودرنا دارنا، صلحناها، فرشناها بداكشي اللي حنا كنتمناوش. داكشي علاش غادي ن partager معكم الشركة اللي خلات بزاف ديال الناس يحققوا بزاف ديال الاحلام من داكشي اللي كانوا كيقولوا راه vraiment صعيب ما يقدروش يوصلوا. حاجة شنو هي؟ هي التجارة الالكترونية، شركة اوروبية عالمية اللي كتوفر لك مشروع مع التاطير اللي كيكون مجاني، كيبقاو معاك خطوة بخطوة، كيشدوا بيديك فابور، ما كتخلصيهم حتى شي حاجة حتى كتولي نتيا كتشدي بايد بنت اخرى وكتعلم. Donc ملي كتسجلي معاهم كيعطيوك متجر الكتروني اللي تيكونوا فيه مواد تجميليه، مواد ديال الشعر، ديال الجسم، ديال الوجه، وهذا الشيء كامل نباتي. اللي عجبني فيها بزاف البنات انه ما فيهاش دوك المواد الحيوانية اللي تيديروا في بزاف ديال les produits. بزاف انه هذا المتجر الالكتروني كتقدري تخدمي فيه في جميع الدول، يعني تقدري تبيعي في 25 دولة اوروبية زائد المغرب، نيجيريا والبرازيل. Donc بنات هذه عاوتاني ما خصكمش تضيعوها. كيفاش تقدري تدخلي مع هادو؟ خليكم معايا باش تفهموا. انا متاكدة انه غتكونوا سمعتوا بها، لانه ما يمكنش ما تسمعوش بها، لانه بزاف ديال البنات كانوا بارطاجاوها. انا نيت من الناس اللي كنت شفتها عند اكرام القط، ودابا انا جاية كن partager ها. كانت دارت افتتاح كبير في مراكش اللي حضروا فيه بزاف ديال الناس معروفين، حضروا فيه الصحافة المغربية. Donc راه دار boom. يعني انا في ديك الوقيته اللي شفت اكرام دارت لهم la pub، من موراها داروا افتتاح اللي vraiment كلشي كان كيهضر عليه. انا متيقنه انه غتكونوا حتى نتوما شفتوا. وفي داك الافتتاح انا كنت تبعت بزاف ديال les influenceuses كانوا تما، انا ما كنتش، انا تعرفت قلت لكم على هاد الشركة هذه في ديك ال période اللي داروا فيها الافتتاح ودارت لهم اكرام la publicité، ولقيت انه اقل وحده كتخلص من عندهم كتاخذ 20000 درهم. عرفتي 20000 درهم شنو غدير لك؟ راه vraiment غدير لك شي حوايج اللي ما يمكنش طيحوا لك في بالك. انا براسي استفدت من هاد الشركة بزاف، ومازال عارفه راسي غنزيد نستافد منها. واللي غادي نقول لكم هو انه غنخلي لكم groupe واتساب في صندوق الوصف وفي commentaire épinglé ديال المديرة التنفيذية ابتسام الواقيت. دخلوا عندهم وهما غادي يزيدوا يشرحوا لكم مزيان اكثر من هادشي اللي شرحت لكم انا، لانه عارفه راسي انا ما غنوصلش لكم الفكرة مزيان. هي غادي توقف معاكم وتشد بيديكم درجه بدرجة. Donc كوني على يقين انه ما غاديش تندمي على هذه الخطوة. انه انا براسي كنت في الاول خايفة، ولكن من بعد الحمد لله لقيت انه ما بقيتش كنقدر نستغنى. اللي نقدر نقول لكم انه اي بنت مغربية واخا تكوني ساكنة في اي بلاصة في العالم، مهم تكوني مغربية، تقدري تدخلي لهاد الشركة. Donc اللي نصحك انه تدخلي عند ابتسام. كي نفكركم خليت لكم ال groupe ديال الواتساب في commentaire épinglé وفي صندوق الوصف. ابتسام هي اللي عاونتني انا نهار الاول، وقلت ليها المتتبعات ديالي هما خصك تعاونيهم ضروري، لانه قلت لها انا عارفه كاع البنات باغيين يوصلوا لهذا الشيء اللي وصلت لي انا، وصلوا لي بزاف ديال les influenceuses من السوشيال ميديا ومن التجارة الالكترونية. التجارة الالكترونية ما تحقروهاش، vraiment عاونات بزاف ديال الناس. Donc ما نطولش عليكم، ما بغيتكمش تضيعوا هذه الفرصة. سيروا دابا تكملوا la vidéo وغتعرفوا علاش انا درت لكم هذا الاشهار، لانه بسبب هذه فرصة العمل هي اللي خلاتني حققت بزاف ديال. غادي نبداو باول حاجة وهي الدخلة ديال الدار. هي هذه، هذا هو الباب ديال الزنقة. اول حاجة ملي كتدخلي شنو كتلقاي؟ كتلقاي salle à manger. الحاجة الاولى اللي بغيت نهضر عليها بزاف بزاف هي salle à manger. هاد salle à manger كانت من احلامي انه تكون عندي. كنت كنتمنى وكنت كنقولها دائما لانس، كنقول لي انا امنيتي تكون عندي salle à manger ديال 6 ولا 8 ديال الكراسة، تكون ديال الزاج وداك العود الزوين ودوك الكراسة اللي فيهم هاد اللعيبات بحال هكا. vraiment كانت الامنية ديالي وحق الله العظيم. اول ما خدينا هاد الدار، اول حاجة قلتها لانس، قلت لي هاد ال coin هذا غيكون هو اللي فيه salle à manger اللي كنت انا باغا ونختارها انا بذوقي. وتا هو زعما كاين الحمد لله ما لقيتش معاه مشاكل، خلاني درت كل حاجة بداكشي اللي انا كنت كنتمناه، والحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال. كنتمنى هادشي لاي وحده منكم. donc بالنسبة ل salle à manger، جيت درنا هكا ديال 6 الكراسة، 8 الكراسة ما غاديش تجينا في هاد l'espace هذا. هنايا درنا هاد les moulures، انا اختار انه نديرو فيهم هاد الريشات بحال هكا. في الاول كنت باغي ندير طابلو هنايا، ولكن هو لا، insiste على انه تجي هادي هنايا. في الاول كنت contre باش نكون معكم صريحه، ولكن مع جبناها وتحطات حمقتني. قلت لانس كون درنا طابلو هنا انا متاكدة كل اليقين انه ما كانش غادي يجي زوين، كان غيجي داكشي chargé بزاف. donc هذه البنات اللي بغيتوها غادي تلقاوها في المرجان، انا خديناها بشي 600 ولا 500 ديال الدرهم. donc هادشي اللي كاين. بالنسبة ل salle à manger، صوبتها عند tapissier، انا اللي عطيتو الديكور اللي باغا، انا اللي قلبت ليه على ال design ديال الكراسة ديال salle à manger. هو انا غيوريكم les détails ديالها كيفاش دايرين. غادي نجر هذا شوية هنا. vraiment صوبها ليا كيف ما كنت كنتمناها وكثر من داكشي اللي كنت انا باغا. la qualité ديال الخدمة عنده واعر. هاد les décorations البنات اللي درت هنايا في الطبله، عندي هادو وعندي واحد اللعيبة كداروا فيها الشميعات، مازال ما خديتش لها الشميعات. donc هادو انا كل حاجة منين خديتها، دخلوا عندي الانستغرام ونحط لكم la page ديال كل وحده شنو خديت من عندها. نركز لكم على واحد النقطه، انه انا هادشي كله اللي في الدار ما كاينش collaboration، ما كاينش اشهار، ناقصين ليا في الثمن ما غنكذبش، ولكن كلشي مخلص. donc هادو نخليكم la page منين خديتهم. هاد الريشات هادو خديتهم من شي. ندوزو دابا، وهذا كان تاني حلم تاني كنت باغا، هو هاد المرايات اللي كيجيو فحال هكا، اللي تيجيو مفرقين ماشي مراية كامله، شوية زايدين في الثمن، ولكن راه ربي يسر ليا انا وانس في هاد الدويره هادي، في هاد الاصلاحات ديالها بواحد الطريقة اللي اقسم بالله ما كناش متوقعينها. حنا اش كنا غنديرو؟ كنا غنسكنو، غادي نديرو زربيه، غادي نديرو مانط، غنجلسو حتى وكان يوجدوا الفلوس ونفرشوا على خاطر خاطرنا. شفتوا من هاد الاصلاحات، الصباغ وداكشي، والله ما كنا معولين، ولكن الحمد لله ربي صيفط لنا واحد الرزق اللي هو اللي درنا به هادشي كامل. donc هاد المرايات هادو حتى هما كنت لقيتهم غاليين، تلقاهم 7000، 8000 حتى 9000 درهم، جاونا قاصحين. تلاقينا مع واحد السيد كاين في سيدي معروف خدمهم لينا ب 4500 درهم. هاد المراية كلها اللي كتجي مفرقه، كتجي بحال هكا مقطعه، يعني كل طرف كيلصق راسو. هادي تخدمات عندنا ب 4500 درهم. غير اللي بغيتو ال contact ديال السيد انا قولوا لي، ان شاء الله الفيديو الجاي نحط لكم les contacts ديال كلشي، حيت انا ما دايرش collab، بغيتكم نتوما تكونوا تقولوا لي احنا باغيين باش نعطيكم. حاجة اخرى اللي حتى هي كنت باغا، كنت في داري الاولى، لانه بحكم انه كانت صغيره، ولكن الحمد لله دوزت فيها اوقات vraiment زوينة ما عمرها تنسى ليا. كنت كنتمنى يكون عندي coin ديال القهوه، ولكن ما كانش عندي. الصالون صغير، البيوتا كان بيتي بيت رؤية والكوزينه، donc ما كاينش فيه. donc هنا الحمد لله قدرت انه ندير هاد ال coin ديال القهوه. خديت هادي، وهنايا عندي الكويسات، هادي خديتها من واحد ال magasin كاينه في شارع القدس بشي 1600 ولا عرفت 1700 درهم، وزوينه فيها الفرانات، يعني تقدري تحركي بها في رمضان، كتنفع بزاف، ديري فيها العصير، الكيسان، الطواصل تحطي وحدك، ما تحتاجيش تبقاي تدوري. دابا غندوزو لاهم حاجة اللي هي الصالون، اللي بزاف منكم كيقولوا لي ورينا الصالون، وبقاش غت partager معنا الصالون، فوقاش غت partager معنا الصالون. كنت كنتسنى البنات غير نكمل، كانت بقى خاصاني هذيك. لا ما شاء الله غاليين بزاف. هذه راه غير صغيرة وخديتها ب 3500 درهم، وغير بالوسيطه لانه كانت غلا، واخا ما عامرش بزاف، من الوقت يجيب الله رزق ونبدلوها. donc هي اللي كانت معطلة لي، اما كلشي كان. صالون البنات، غادي تشوفوا معايا الجلسة كيفاش جات. انا واحد الانسانة كيعجبني داكشي يكون simple بزاف، تيعجبنيش كثرة الالوان، كنحماق على شي حاجة اللي سميتها soit ال beige soit البيض. هاد الصالون انا كنت بغيتو يكون بيض حليب، ولكن ال tapissier ما نصحنيش، قال لي اصلا هذا وانت عندك وليدات صغار ما ننصحكش بيه، ولكن انا بغيت ندير كاع داكشي اللي انا كنتمناه وانا مشهيه. donc حتى الحلم الثالث اللي كنت كنتسنى انه نوصل ليه هو هاد الصالون بهاد الثوب ديال ال bouclette. هاد ال bouclette شوية زايد في الثمن، ولكن كي قلت لكم ربي سلط عليا هاد الناس، هاد l'équipe اللي خدمات معايا، يسروا معايا في كل شيء. هاد ال tapissier تبارك الله خدم ليا الصالون بثمن مناسب، qualité واعره. خدمة متقونه، واهم حاجة انه عطاني الكلمة ديال انه 15 يوم نكمل لك صالونك. في 15 يوم جاب لي صالوني، donc ما عطلش عليا. غادي نوريكم les détails وما غاديش نهضر، خليكم نتوما تشوفوا بعينيكم. اجيو معايا. Donc البنات، دابا غادي نهضروا على واحد الحاجة حتى هي اللي كنت كنشوفها عند بزاف ديال الناس وكنت كنقول علاش انا ما عنديش. ولكن الحمد لله، شوفوا، يكون غير قلبك زوين، ما تحسديش. عندي ماشي عيب انه تعاندي شي واحد، غير ما تحسديش. تشوفي شي واحد دار شي حاجة عجبتك ديري بحالها، ولكن ما تحسديش، قولي الله يزيدو. كيف قلت لكم، الحاجة اللي كنت ثاني كنتمناها هي هاد ال bardage هذا. شوفوا معايا كيفاش جا رائع وبثمن مناسب بزاف. حسب لي اللي كيقول لي 23، بحال اللي كيقول لي 20، هذا خدمته بثمن مناسب عند من tapissier. Donc غادي نخليكم تشوفوا les détails. درت مراية بحال هكا، وهنا كاين العود simple، وهنا كاين هذا اللي كيكون بحال هكا بالشراطي. درنا هاد السينتات هادو في ال doré باش شوية اللمعة لهاد ال marron اللي عندنا هنا. درت البنات ها قلت لي دير لي هاد الطاجيره هادي ودير لي هاد ال meuble TV هذا اللي غادي ينفعني في بزاف ديال الحوايج. نتوما غتشوفوا هاز ليا هنايا هذا الطقم هذا ديال الطباصل، هنايا هاز ليا هاد الكيسان، كاين هنايا المصحف، كاين شي لعيبات تما، هنا كاين شي لعيبات باقي فين يهز. هنا دايرين الويفي باش الويفي هذاك ال prise ديال الضو كلشي غيجي مستور لداخل. وهنايا درنا التلفازه، درت هاد الديكورات هادو، هادي خديتها من عند نفس la page خديت من عند هادو، قلت لكم دخلوا عندي الانستغرام نخلي لكم عند من خديتهم. مباخره كذلك مشينا عند واحد la page، هاد les faux livres كيدار فيهم هنايا télécommande ولا شي حاجة وكتحط ديكور حتى هي من عند نفس la page اللي خديت من عندها هاد الكادر ودوك ال décorations. وعندنا هادي حتى هي خديتها من عند واحد la page. Donc كنتمنى انكم بارطاجيت معاكم كلشي، وان شاء الله مازال غادي نزيد بزاف ديال الحوايج اولا غادي نبدل شي حوايج، لانه بقى كل مرة بحال المخيدات بحال هذا ندير هادي ندير هادي، غنبقى نبارطاجي معاكم. مازال لينا بيت النعاس، مازال الدوشات، مازال بيت رؤية، ومازال ال séjour. ال séjour غادي نوريه لكم دابا مع هاد الصالون و les chambres غادي نخليهم في الفيديو الجاي باش ما يجيش الفيديو طويل. اجيو معايا تشوفوا ال séjour. Donc غادي ندخلوا دابا لل séjour، وقبل ما ندخلوا لل séjour غادي نوريكم هاد ال couloir شنو درنا فيه. درنا هاد جوج بولات بحال هكا كيجيو، vraiment كيعطيو واحد الديكور زوين، كيعطيو واحد الاضاءة اللي زوينة. هادو تما خديتهم بواحد الثمن مناسب وقيله، ها نتوما باش يكونوا طافين كيفاش كيكونوا فاش كيشعلوا، خديناهم بثمن مناسب من المعارف. و les moulures درناهم حتى هنايا، ما بغيتش ندير double، يعني درنا غير وحده، ما درناش داك الوسطاني باش يجي داك الشيء خفيف. مازال ملي غنمشي ان شاء الله لتركيا الى كتاب غادي نجيب معنا décoration اللي نقدروا نلصقوا هنايا. هاد الطابلو انا ما تيعجبنيش نهائيا، لا انا لا انس، ولكن ديباني به. علاش؟ لانه خرجت هنا في الدار هادي ديال الضوجات هنا، donc ما بقيتش غتبقى عيبه. درنا ليها هاد الطابلو بحال هكا، يعني لما صوبنا شي طابلو اللي غيجي هنايا وغيبان خفيف. هنا كاين الدوش، ندخلكم دابا تشوفوا. هذا هو الدوش ديال الضيافة البنات، ما بدلت فيه والو، اجيو معايا تشوفوا. ما بغيتش نبدل فيه دابا، علاش؟ لانه شوية الميزانية قصاحت، ولكن اصلا هو جاني راه مزيان، انا ما غنبدل فيه والو، غنزيد فيه فقط واحد الطاجيره ديال الفوطه ال peignoir صافي. الروبيني. الروبيني اللي بدلناه، حنا بدلنا حاجة وحده فيه هو الروبيني. دابا ديال الزاج كيجي بحال هكا، كان عاجبني وخديته ديال شي 400 درهم من القريعه. اما هاد ال meuble هذا جاني مزيان زوين، déjà انا خديته به، كان بحالو في الدوش ديال la chambre ديالنا، هو اللي بدلنا. وكاين الدوش هنايا وكاين الدوش هنايا. هنا غادي نزيدو ديك الطاجيره اللي كداروا فيها الفوطات وال peignoir فقط. اجيو معايا لل séjour، وهذا هو ال séjour. باقي حتى هو خفيف، ما درتش فيه شي حاجة اللي واو، ولكن عجبني بحال هكا. درنا جليسه الف بحال هكا، هاد الزربيه هادي غير حاطاها هنايا لانه مازال كنستعملها. درنا هاد الجلسة ال هذا البنات كتولي ناموسيه، كتجر كتولي ناموسيه يقدر ينعس فيها شي واحد. خديت هاد الطبلة هادو، خديت. خديتهم ب 999 درهم من واحد la page اللي ما عقلتش عليها صراحه. وبالنسبة لهادو، هادو خديتهم من المرجان، لقيتهم دايرين شي 69 درهم، خديتهم. tapissier اللي صوب ليا الصالون و salle à manger هو اللي صوب ليا هاد البيت هذا، هاد المخدات هو اللي صوبهم، الخوامي هو اللي صوبهم. ثاني حاجة اللي عندنا هو هاد، خديناه من عند كاسين، كاين في القريعه، كيدير اثمنه مناسبه، سيروا عنده، راه vraiment اثمنه عنده واعرين. هاد التلفازه غادي تبدل، غير حنا كي قلت لكم بشوية بشويه، هذه غير حاطينها هنا مؤقتا بيد ما جبنا واحدة اخرى ونحيدوها. شنو باقي؟ باقي الزربيه. هاد الزربيه لقيت واحد la page ديال تركيا كتجيبهم، خديتها واقيلا بشي 530 درهم الا ما خفت نكذب، 530 درهم هي وديال داك ال couloir اللي برا. واخر حاجة هي هاد المراية اللي ما كنستغناش عليها. هذه كانت عندي في الدار الاولى، شوفوا راه شوية مضبه واحد شويه، دابا نمسحها. هذه كانت عندي في الدار الاولى وجبتها معايا وجاتني زوينة هنايا، وباقي التريه، باقي غير هاد الخيط مدلي بحال هكا، غادي نشريو ليه ان شاء الله التريه ديالو وغيولي هاد البيت كامل مكمول. donc هنا غادي نقول لكم غادي نحبس معكم la vidéo، غادي نخليو تنديرو فيديو اخر اللي يكونوا فيه les chambres ديالي وديال رؤيا، la cuisine، وراه déjà ال couloir، la terrasse برا نتوما راكم شايفينه. donc كنتمنى la vidéo تكون عجبتكم، كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، وخليو ليا بزاف ديال التعاليق وبزاف ديال الحب باش ان شاء الله ما نبقاش نغبر عليكم.